السلام عليكم. اليوم غادي نتكلموا على الوسواس ديال التنظيف وديال الترتيب. فهذا الاضطراب الوسواسي فهو كيقيس العيالات بشكل كبير، وبزاف العيالات مصابين به ولكن ما كيردوش البال لهذا الاضطراب اللي تيكون عندهم. فالوسواس ديال النقاء ولا ديال التنظيف وديال الترتيب فهو كتكون المراه ما كتستحملش الروينه ولا الاوساخ في الدار، بمعنى انها كدوز وقت كبير وكتضيع طاقة كبيرة يعني في الترتيب والتنظيف، يعني في غسيل المواعن، في المسيح وفي التقاديد ديال الدار. حتى الحويجات ديالها ولا المعينات ديالها خصهم يكونوا مرتبين ومتراصين على حساب داكشي اللي في عقلها. فإلا ما كانوش مقادين على حساب اللون وعلى حساب القد ديالهم على حساب داكشي اللي في راسها ما كتكونش مرتاحة. كذلك كدوز وقت كبير في الغسيل وفي التسياق، وهنا كتضيع كميات كبيره ديال الماء وديال مواد التنظيف، وبالخصوص الماء ديال الجافيل. فالماء ديال الجافيل كتستهلكو بكميه كبيره، وحتى ان التركيز تيكون كبير حتى انه ممكن يدير لها الحساسيه ديال الانف والحنجره وديال العين ديالها، وكذلك ممكن يطيب ليها يديها. وكذلك في بعض الحالات ممكن هاد المراه يعني تسيق وتغسل المعينات ديالها وترتب دارها وتسالي وتمشي تجلس، ولكن كتجيها في المحيا ديالها افكار ديال ان الميكروبات والاوساخ قاسوا ليها عاوتاني من جديد المعينات ديالها والارضيه ديالها. فهنا شنو كدير؟ اراك التسياق واراك المواد التنظيف واراك الماء ديال الجافيل، وهنا كتعاود تغسل المواعن من جديد وتعاود كذلك تسيق وتجفف من جديد، هاد كترتاح. وإلا ما دارتهاش فهاد الفكره الوسواسيه ديال ان المعينات ديالها راه تقاسوا بالميكروبات وبالاوساخ كتخليها ما مرتاحاش وكتخليها متوتره وكتحس براسها مخنوقه. اذا باش ترتاح كتعاود من جديد تسيق وتغسل المواعن. وكذلك باش ما ننساش ان هاد العيالات كيكونوا نكارات وعصبيات مع وليداتهم ومع رجالاتهم، بالخصوص الا داروا لهم شويه ديال الوسيخات وشويه ديال الروينه. اذا كيف ما شفتوا في هذا الاضطراب الوسواسي، اي الوسواس ديال التنظيف والترتيب، فهو تياخذ وقت كبير وطاقه كبيره من المراه وكيسالي بالارهاق ديالها، اي الارهاق النفسي والجسدي. داكشي علاش فهنا العيالات اللي مصابين بهذا الاضطراب الوسواسي فما خصهمش يتعطلوا، فيمشيو عند الطبيب باش يبداو البروتوكول العلاجي والتتبعي ديالهم، والا تيكونوا معرضين لواحد المجموعه من المضاعفات العصبيه. اذا وصلنا لنهايه الفيديو، فغادي نقول لكم ما ديروا لا كومونتير لا جيم، ما ديروش متابعه، ما ديروا والو. الله يعطيكم الصحه. فهمتوني؟ اذا غادي نقول لكم السلام عليكم وعليكم السلام عليكم. كيف دير؟